السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مع موعد مباراة الأهلي القادمة مع الاتحاد في الدوري المصري الممتاز والقنوات الناقلة، وإليكم تفاصيل هذه المباراة ولكن بعد هذا الفاصل. بعد فوز فريق الأهلي على فريق غزل المحلة في المباراة السابقة بنتيجة هدفين مقابل لا شيء في المباراة التي جمعت بينهم في إطار مواجهات الجولة السادسة من بطولة الدوري المصري الممتاز، وسجل أهداف الأهلي في هذه المباراة الهدف الأول عن طريق اللاعب بيرسي تاو، والهدف الثاني عن طريق اللاعب برونو سافيو. ويستعد فريق الأهلي بعد هذا الفوز لمواجهة فريق الاتحاد في المباراة القادمة في إطار مواجهات المباراة المؤجلة من الجولة الرابعة من بطولة الدوري المصري الممتاز. ويحتل فريق الأهلي بعد هذا الفوز المركز الأول في جدول ترتيب الدوري المصري برصيد 15 نقطة من 5 مباريات، بينما يحتل فريق الاتحاد المركز السادس في جدول ترتيب الدوري المصري برصيد 9 نقاط من 4 مباريات، فاز في 3 مباريات وهزم في مباراة، ليكون الفارق 6 نقاط بينه وبين فريق الأهلي. وسوف تنطلق هذه المباراة يوم الاثنين الموافق 12 ديسمبر 2022 12/12/2022 في تمام الساعة 7 مساء بتوقيت مصر والسودان وليبيا، 8 مساء بتوقيت السعودية وقطر والعراق واليمن وسوريا، 9 مساء بتوقيت الإمارات وعمان، 6 مساء بتوقيت تونس والمغرب والجزائر. وسوف تقام هذه المباراة على ملعب استاد الأهلي وي السلام، وسوف تنقل المباراة عبر قناة أون تايم سبورت. هذا كل ما لدينا عن موعد المباراة، وانتظرونا في موعد مباريات قادمة بإذن الله تعالى. ولا تنسوا دعم الفيديو بلايك والاشتراك في القناة وتوقع نتيجة المباراة في التعليقات أسفل الفيديو. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.